300 نحكي لك سريع خويا. ديمارينا ديمارينا ديمارينا، بدينا نمشيو 40 كيلو. نوريك فيديو، دخلنا الماء، تعمر الماء، العباد تشاهد بابا، العباد تشاهد خايفه. لقيت هذاك مهبول قانيت، واش دار؟ انا خايف ما فاهم والو، مكاقولي مريح معاه ما فاهم والو. واش دار عمي؟ دار عاود ولا للشط، راك فاهم؟ عيط باش يبعثوا له بوطيات، ما حبوش. ولا للشط، رمى نقص 10، قال لهم هبطوا، رماهم هكا تيراهم بداو يتشمخوا. درنا عمي ديمارينا، اسبانيا تنادي. هذاك الماء فيدا وخطيكم البحر خوتي، البحر يا خو فيه choc anormal خويا، ما كاش لا سريع لا يا خو. البحر البحر كي تقعد، كي تدخل البحر وتديماري تماك تفهم الحكايات، وكي تزيد تافونسي وما تشوفش الجبال تفهم بزاف حكايات ان شاء الله. احكي شي sentiment. ما اللي ما نقدرش نحكيها لهم. زعما شوية هكا، واش تحس زعما؟ واش شويه؟ يا خو تحس حكايات واحد اخرين، تحس روحك وحدك خلاص يا خو، تحس الاحساس هذاك اللي يعني حالي حسيته ما نتمناه لحتى واحد وما نقدرش نوصفه لهم، وان شاء الله ما يعيشوش هذاك الاحساس، ان شاء الله ما نتمنى لحتى واحد يعيشو، parce que احساس ما ماشي مليح. وقت شوية اوروبا كاين حلال بصح ما سويسرا. سويسرا، نحكي كان سويسرا، انا هذه فرنسا ومع سويسرا حلال ما كاش خويا. سويسرا كاع يدوروا وكاع يدوا، وكاين اللي يدوهم وكاين كيما حنايا تعرف كوف روحك ترفد يا روحك. خو سويسرا ما فيهاش حبس كوارط؟ فيها حبس كوارط. كيفاش دير خو؟ فيها حبس كوارط وفيها حبس كوارط باك يهبطوك للبلاد كاع. كيما انا خدمت جواج نتاع les mineurs خفاف normal، الله لا يلحق انا تسمى هذاك حبس كوارط. معليش بس ما شغلش، حنا نحكوا globalement، تسمى حلال واعر. حلال والله غير كوارط خويا، حلال سويسرا كوارط، دير دراهم دير دراهم ب les couleurs صح. صح شنو دابا ما عندكش كوارط غير روح دور يا بلاد الكوارط هذيك، يحكموك حراك كدايا، يصيدوك، تلقى روحك في البلاد ولا على في والو. تيختو حراقه ما يحبوش الحراقه يا خويا، يكرهونا و vraiment على بالهم يعرفوا الحراقه تسمى كم يعرفوا. قلت لي قبيلة قلت لك انا صاحب دراهم. بلاد دراهم. انا جالية بوليسي جالية civil يا خو، قال لي خرج يا، قال لي واش راك دير في سويسرا؟ قلت له كيفاش واش؟ قال لي خرج، قال لي دي بلاد les riches يا خو، ماشي بلادكم انتوما. قال لي كون جايين تهلكونا في بلادنا حق بيت ربي. وبلاد يهضر فرنسي هذا؟ يهضر فرنسي، نسبيكي شوية انا شوية فرنسي. يهضر فرنسي. يهضر côté français فوق لي côté Deutsch صعيب شوية الفوق raciste يا خو. جونيف par rapport خوتي، ننصحكم بجونيف انايا. Parce que جونيف c'est des Français. Côté français كدايا مليحه، الفوق هذا ال Deutsch عنصرية، ما غير خطيكم من الفوق. بصح الفوق بلاد العرب خويا، même جونيف بلاد العرب، partout سويسرا complet هكا بلاد العرب. كي تدخل دراهم وتقول اوروبا، وعلى حسب واش راني نشوف انايا ودرت، ما كاش à part سويسرا. تروح تنافيكي مصروفه في سويسرا خويا، غير هبط اسبانيا دير باترونة وريحت لك القضايا وهذه هي. وانا كيفاش العزيز، كيفاش يدور فرنسا؟ هنايا يا خو دخلت ولا غير دخلت فرنسا يا خو، هنايا اسمح لي العرب بزاف، ميزيريا، عباد مقيوس على وجهها على جلد 2 euros 1 euro، حكاية تاع l'euro 1 centime، vrai خاطينا احنا مليك، احنا غير ال franc اللي يتكلم. والله غير دخلت معايا ال franc ما حبوش même pas يصرفوه لي، ما يعرفولوش. هاوليك ال franc، اصبر شو نحاول هم هنايا، هاي ليك ال franc ما حبوش. Franc هذه شحال؟ 200 50 francs. الألف، احكي لي على ال violet يا بابا. كاين 1000. يا خو صاحبي دا جلده فيها تسعة زروق، تسعة violet، 9000 خويا، هذه جلده برك. هاني نقول لك سويسرا ارواح وما تخافش خويا. لا لا بصح اسمح لي روح، حنا beaucoup plus نحرضوا على الحلال، على الحلال. الحلال. سماك تحكي، راك تحكي انت حلال صعيب، تسمى بنادم. صعيب بزاف. سويسرا بو مدور جامع. حلال خويا، عندك كوارط تعال تخدم تخلص مليح، ما عندكش كوارط حراق ومطفر عليك كيما حنايا، دور ودير طلع انت باطينتك خويا. انا كيما رانا هكذا انا نطلع. والفت انت خو، والفت سويسرا. انا ميت على ما والفت سويسرا، والفت الزنقه، والفت الغربه، خلاص والفت كل. انا دوكا هكذا خويا، شتي كيما راني هكذا نقدر نقابل لك كلش يا خو، مازالني صغير واني في l'âge تسمى كاني في وقتي راني ندقدق خويا، راني في l'âge تاعي. راني بالحرنا يا اخو، مازالني بالحرنا يا اخو، مازالني حارني، ويجي نهار ان شاء الله نبردو يا اخو. عبالي بلي حاجة ديك النهار تاع تبرد وتاع تحوس على طريق حلال وتاع تخدم وكذايا. Bien sûr لازم. وان شاء الله دعونا ان شاء الله يجينا احنا هذاك النهار ونحبسوا les bêtises، والسلام عليكم.